أرحب فيكم أعزائي المشاهدين في بودكاست الدوري الأوروبي لكرة السلة، ونحن في الجولة 30 في واحدة من أكثر جولات الدوري الأوروبي لكرة السلة إثارة هذا الموسم. جاءت الجولة 30 مليئة بالمواجهات القوية والنتائج المؤثرة في سباق المراكز قبل دخول المرحلة الحاسمة من البطولة. 8 مباريات حملت الكثير من القصص الفنية، من انتصارات كبيرة خارج الأرض إلى ديربيات مشتعلة وعودة مثيرة في بعض المباريات. فنربخشة أكد قوته بفوز واضح على موناكو، بينما فالنسيا حسم مواجهة متقاربة أمام زالغرس، وفي فرنسا خطف أسفل فوزا ثمينا من أفس. أما ريال مدريد فواصل نتائجه القوية بتفوقه على فيرتوس بولونيا. بايرن ميونخ عاد بانتصار مهم من بلغراد أمام زفيزدا، وفي ديربي اليونان الكبير فرض أولمبياكوس كلمته على باناثينايكوس. أما مفاجأة الجولة فكانت من باريس الذي قدم عرضا هجوميا قويا أمام باسكونيا. وفي الختام نجح أولمبيا ميلانو في حسم مواجهة مثيرة أمام برشلونة. جولة حملت الكثير من التفاصيل التكتيكية، لكن في النهاية يبقى الحكم دائما هو الأرقام. في الجولة 30 استضاف فنربخشة اسطنبول فريق موناكو في مواجهة كانت تحمل الكثير من الحسابات في سباق البلاي أوف. المباراة بدأت متوازنة نسبيا، لكن مع مرور الدقائق بدأ فنربخشة يفرض إيقاعه الدفاعي والهجومي ليحسم اللقاء بفارق واضح. يفرض إيقاعه الدفاعي والهجومي ويتقدم بالنتيجة 88 فنربخشة مقابل 70 نقطة لفريق موناكو. فوز يؤكد قوة الفريق التركي على أرضه ويعزز حضوره في المراحل الحاسمة من الموسم. خلينا نشوف القراءة الفنية للأربعة. الربع الأول انتهى 20-15. فنربخشة بدأ المباراة بإيقاع جيد وخرج متقدما. الربع الثاني كان 24-21، استمر التفوق التركي نسبيا. الفارق بدأ يتوسع تدريجيا بفضل الحركة الجماعية في الهجوم. الربع الثالث هنا ظهرت نقطة التحول في المباراة. فنربخشة سيطر بشكل واضح وأنهى الشوط 22-16 لتصل الفوارق إلى أكثر من 10 نقاط. الربع الرابع فنربخشة حافظ على السيطرة وأنهى المباراة بهدوء 22-18 ليغلق اللقاء بفارق 18 نقطة. خلونا نروح نشوف الفوارق الإحصائية الحاسمة اللي كانت في المباراة. بالنسبة لدقة التصويب وفي التوشات فنربخشة نسبته كانت 64.9، وعندنا اللي هو موناكو 44.2. وأيضا في الثلاثيات كانت نسبته فنربخشة 34.5 وموناكو 21.1. المتابعات بالريباوند كانت 43 لفنربخشة، موناكو كان عنده 33. بالنسبة لصناعة الكرة الأسيست كانت فنربخشة 16، موناكو كان 19، لكن رغم تفوق موناكو هنا الكفاءة الهجومية كانت لصالح فنربخشة. التقييم العام الBIR اللي هو الكفاءة فنربخشة 96 وموناكو 75، والفرق كان 21 نقطة بالتقييم الكفاءة. خلونا نروح نشوف أسباب فوز فنربخشة. أول شيء بالكفاءة الهجومية، كانت نسبته بالتصويب الثنائي 64% مقابل 44 لفريق موناكو. السيطرة على المتابعات كان الفريق التركي تفوق ب 43 مقابل 33، أي بفرق 10 متابعات. في الثلاثيات كان فنربخشة سجل 10 ثلاثيات بينما موناكو سجل فقط 4 ثلاثيات. في الأداء الجماعي
اللي هو الكفاءة، فنربخشة سجل 96 BIR مقابل 75 لموناكو. أروح لزاوية المدرب فنربخشة الكابتن ساراس نجح بفرض إيقاع دفاعي قوي حد من كفاءة موناكو الهجومية، بينما مدرب موناكو فاسيليس عانى من ضعف التصويب خصوصا من خارج القوس، حيث سجل فريقه 21% فقط من الثلاثيات. نجم المباراة تالين هورتن توكر سجل 28 نقطة، سدد 14 يارد 9 في تصويب الثنائي. في المتابعات عنده 8 ريباوند، تمرير عنده 3 أسيست، والBIR عنده 25، وكان اللاعب الأكثر تأثيرا في إيقاع المباراة. ومن موناكو عندنا مايك جيمس وعنده 23 BIR. خلينا نشوف منهم أكثر لاعبين تسجيلا في هذه المباراة. من فنربخشة عندنا هورتن توكر مسجل 28 نقطة، بي كولسون مسجل 14 نقطة، ومايك جيمس مسجل 14 نقطة من فريق موناكو. نذهب من هو أكثر لاعبين ريباوند. من فنربخشة 9 ريباوند لكي بيرتش، وأيضا ديالو من موناكو عنده 8 ريباوند، وهورتن توكر من فنربخشة عنده 8 ريباوند. نروح نشوف من هو أكثر لاعبين أسست بهذه المباراة. مايك جيمس عنده 8 من موناكو، وعندنا والد بالدوين من فنربخشة عنده 6 أسست، وإي أوكوبو من موناكو عنده 5 أسست. من هو اللاعب الMVP بهذه المباراة اللي هو تالين هورتن توكر من فنربخشة، عنده 28 نقطة، عنده 3 أسست، والBIR عنده 25. نذهب إلى خاتمة المباراة. فنربخشة يحقق فوزا مهما في الجولة 30 ويبعث رسالة قوية في سباق المنافسة على المراكز المتقدمة. أما موناكو فسيحتاج لإعادة ترتيب أوراقه قبل الجولات الحاسمة. نذهب إلى المباراة الثانية واللي جمعت فريق فالنسيا وزالغرس في مواجهة متقاربة ضمن الجولة 30. استضاف فريق فالنسيا باسكت فريق زالغرس كاونساس في مباراة اتسمت بالندية حتى اللحظات الأخيرة. فالنسيا بدأ اللقاء بقوة، وزالغرس حاول العودة في أكثر من ربع، لكن الكلمة الأخيرة بقيت للفريق الأسباني. النتيجة فالنسيا 91، زالغرس 87. فوز مهم لفالنسيا في سباق المراكز المتقدمة. خلينا نشوف الأشواط والأرباع. الربع الأول فالنسيا فرض إيقاع مبكرا 25-13 فارق 12 نقطة، وضع الضغط مبكرا على زالغرس. الربع الثاني زالغرس عاد بقوة وسجل 26-25 والفارق بدأ يتقلص. الربع الثالث المباراة أصبحت أكثر توازنا 25-21 لصالح زالغرس، ليدخل الفريقان الربع الأخير بفارق محدود. الربع الرابع فالنسيا عرف كيف يدير اللقاء الأخير 20-23، لكن الفارق الذي صنعه في البداية كان كافيا إلى حسم اللقاء. خلينا نشوف الفوارق الإحصائية في هذه المباراة. في التصويب الثنائي فالنسيا نسبته 66.7 وزالغرس نسبته 56.8، تفوق واضح لفالنسيا في الكفاءة داخل القوس. بالثلاثيات 32% لفالنسيا ولزالغرس 48%. زالغرس كان أفضل من خارج القوس. المتابعات فالنسيا كان عنده 34، زالغرس كان عنده 29، وفرق 5 لصالح فالنسيا. بالتمريرات الحاسمة فالنسيا 19، زالغرس 25. زالغرس لعب كرة جماعية أكثر. التقييم العام بالBIR فالنسيا كان عنده 113، زالغرس كان عنده 96، الفرق كان 27 نقطة بتقييم الكفاءة. أسباب فوز فالنسيا: الكفاءة الهجومية. فالنسيا سجل 66.7% في التصويب الثنائي، وعندنا زالغرس سجل 56%
بالتصويب الثنائي. في المتابعات فالنسيا 34 وزالغرس 29 والفرق 5 متابعات. البداية القوية في الربع الأول كان 25-13 كان العامل الحاسم بهذه المباراة. التقييم فالنسيا كان 113 درجة وزالغرس كان 96، فارق واضح في التأثير الجماعي. نذهب إلى زاوية المدربين. مدرب فالنسيا بيدرو نجح في استقلال قوة فريقه داخل المنطقة، حيث سجل الفريق 66.7 من التصويب الثنائي. أما مدرب زالغرس توماس فاعتمد على التسديد الثلاثي وصناعة اللعب الجماعي، لكن ضعف البداية كلف الفريق المباراة. نجم المباراة من فريق فالنسيا أوماري مور، وعنده 16 نقطة وسدد 8، جاب 7 في التصويبات، عنده 3 تمريرات حاسمة وال18 في البي اي ار، كفاءة هجومية عالية في اللحظات المهمة. من زالغرس عندنا موسى رايت عنده 27 بي اي ار. خلينا نروح نشوف من هم افضل هدافين بهذه المباراة. من زالغرس موسى رايت عنده 20 نقطة، وماري مور من فالنسيا عنده 16 نقطة، دي سيلفيا من زالغرس عنده 14 نقطة. من هم اللاعبين أكثر رضان في هذه المباراة؟ موسى رايت من زالغرس عنده 9، بيكي من فالنسيا عنده 6، وجي براديلا من فالنسيا عنده 6 رضان. منهم أكثر اللاعبين أسيست بهذه المباراة إملو من زالغرس عنده 7 أسيست، فرانسيسكو من زالغرس عنده 5 أسيست، وبراز جيكيس عنده 3 أسيست من فريق زالغرس. من هو اللاعب الام في بي بهذه المباراة؟ وماري مور عنده 16 نقطة و3 أسيست، والبي اي ار عنده 18. فالنسيا يحقق فوزا صعبا لكنه مهم في الجولة 30، بينما زالغرس قدم مباراة قوية لكنه دفع ثمن البداية البطيئة. نذهب إلى المباراة الثالثة وضمن منافسات الجولة 30. مواجهة مثيرة كانت بين أنادول أفيس اسطنبول وأسفل الفرنسي. مباراة اتسمت بالندية حتى اللحظات الأخيرة، حيث تبادل الفريقان السيطرة على فترات مختلفة من اللقاء، لكن في النهاية تمكن الفريق الفرنسي أسفل من خطف الفوز خارج أرضه، والنتيجة كانت 91 لأسفل مقابل أنادول أفيس 88. فوز مهم لأسفل في مباراة حسمتها التفاصيل الصغيرة. خلينا نروح نشوف الآن اللي هو القراءة الفنية لهذه المباراة. الربع الأول أسفل بدأ اللقاء بقوة هجومية واضحة 26-19، وفارق مبكر منح الفريق الفرنسي أفضلية نفسية. الربع الثاني إيفس عاد بقوة وفرض إيقاعه 28-23 لتعود المباراة إلى نقطة التعادل تقريبا. الربع الثالث عاد أسفل السيطرة نسبيا 19-15، الفارق بقى محدودا لكن الزخم عاد للفريق الفرنسي. الربع الرابع إيفس حاول العودة في الدقائق الأخيرة 26-23، لكن أسفل حافظ على تقدمه ليحسم اللقاء بفارق 3 نقاط. خلينا نذهب نشاهد الفوارق الإحصائية. التصويب الثنائي إيفس كانت نسبته 68.8، أسفل كانت نسبته 58.6. بالثلاثيات إيفس كان 43.5 وأسفل كان 36.4، وأسفل سجل عدد ثلاثيات أكبر في هذه المباراة. بالرميات الحرة كانت نسبة إيفس 73.7 وأسفل كانت 87.5، أي سجل 24 جاب 21. الرميات الحرة كانت عاملا مهما في نتيجة المباراة. بالريباوند أفيس 27 أسفل 31، تفوق زائد 4 متابعات لأسفل. نذهب إلى التمريرات الحاسمة. التمريرات الحاسمة أفيس عنده 18 وأسفل عنده أيضا
18 تقارب كبير في اللعب الجماعي. أسباب فوز أسفل في الرميات الحرة: أسفل كان عنده تفوق في 21 نقطة من الرميات الحرة مقابل 14 نقطة فقط لأفيس بالسيطرة على المتابعات. أسفل عنده 31، أفيس عنده 27. عدد الثلاثيات المسجلة لأسفل 12 ثلاثية مقابل 10 ثلاثيات لأفيس. الأداء الفردي الحاسم كان من أنغولا، سجل 26 نقطة وكان اللاعب الأكثر تأثيراً في هذه المباراة. زاوية المدربين: مدرب أسفل بيريك بويبيه نجح في إدارة المباراة في اللحظات الحاسمة، خصوصاً عبر استقلال الرميات الحرة والاختراقات. أما مدرب إيفيس بابلو لازو فقد حصل على نسبة تصويب ممتازة داخل القوس، لكن الفريق خسر المباراة بسبب الرميات الحرة والريباوند. نجم المباراة كان برايان أنغولا من أسفل، أداء هجومي كبير، 26 نقطة، 57% في التصويب الثنائي، 3 ثلاثيات، رميات حرة سدد 11 جاب 9. الBIR عنده 28 وكان اللاعب الأكثر تأثيراً في حسم هذه المباراة. هنروح نشاهد من هم أكثر اللاعبين تسجيلاً في هذه المباراة. عندنا برايان أنغولا عنده 26 نقطة، وعندنا أس هزير من أفيس عنده 20 نقطة، وعندنا أسلي من أفيس عنده 18 نقطة. من هم اللاعبين الأكثر ريباوند في هذه المباراة؟ عندنا كي جونز من أفيس عنده 7، بي موسى عنده 6 وهو من أسفل، وعندنا أسلي من أفيس عنده 5 ريباوند. من هم اللاعبين أكثر أسيست بهذه المباراة؟ تي هورتل من أسفل عنده 7، دوزير من أفيس عنده 5، وأسلي من أفيس عنده 4. من هو اللاعب الMVP بهذه المباراة؟ برايان أنغولا من أفيس وعنده 26 نقطة وعنده 2 أسيست، والBIR عنده 28. أسفل يحقق فوزا مهما خارج أرضه في الجولة 30، بينما أفيس يخرج بخسارة مؤلمة في مباراة كانت متقاربة حتى اللحظة الأخيرة. نذهب الآن إلى المباراة الرابعة من الدوري الأوروبي لكرة السلة. استضاف ريال مدريد فريق فيرتوس بولونيا في لقاء حمل الكثير من الإثارة. المباراة بدأت متوازنة نسبيا، لكن مع مرور الوقت بدأ الريال يفرض إيقاعه الجماعي ليحسم المواجهة في الربع الأخير. النتيجة كانت ريال مدريد 92، فيرتوس 84. فوز مهم للفريق الملكي ريال مدريد في سباق المراكز الأولى. خلينا نشوف الأرباع. الربع الأول بداية متقاربة جدا بين الفريقين، فيرتوس 23 ريال مدريد 22، تفوق طفيف للفريق الإيطالي. الربع الثاني الريال رد بقوة 24-17 ليستعيد السيطرة ويتقدم مع نهاية الشوط الأول. الربع الثالث عاد فيرتوس وقلص الفارق 21-18 لتبقى المباراة مفتوحة قبل الربع الأخير. الربع الرابع هنا حسم ريال مدريد المباراة 28-23 ليقلق المباراة بفارق 8 نقاط. نذهب نشاهد الفوارق الإحصائية بين الفريقين. تصويب الثنائي: ريال مدريد نسبته 57.9، فيرتوس 57.6. تقارب كبير في الكفاءة داخل القوس. بالتمريرات الحاسمة ريال مدريد 19 وفيرتوس 18، وأيضا تقارب واضح كان في اللعب الجماعي. التقييم العام: ريال مدريد 111 بالكفاءة، فيرتوس 85، وكان فرق 26 نقطة في التقييم لصالح ريال مدريد. من هو نجم المباراة؟ من ريال مدريد ماريو هوزونيا، وكان أداء هجومي مؤثر، سجل 19 نقطة وعنده 60% في التصويب بالثنائي. ثلاثيات عنده 3 ثلاثيات وعنده 6 ريباوند، والBIR عنده 22، وكان لاعب الحسم في الفترات المهمة من المباراة.
ما هي أسباب فوز ريال مدريد؟ الكفاءة الجماعية. ريال مدريد سجل 111 BIR مقابل لفيرتوس 85 BIR. العمق الهجومي للفريق، ريال مدريد على مساهمات متعددة من أكثر من لاعب، عندنا مثل زونيا سجل 19 نقطة، تفاريس سجل 14 نقطة، كامبازو صانع الألعاب سجل 12 نقطة. أيضا الحسم في الربع الأخير، الريال مدريد سجل 28 نقطة في الربع الرابع مقابل 23 نقطة لفريق فيرتوس. أيضا السيطرة الدفاعية وهو الشيء المهم، ريال مدريد أجبر فيرتوس على 15 خطأ هجومي. نذهب إلى زاوية المدربين، عندنا مدرب ريال مدريد اللي هو سيرجيو، نجح في إدارة المباراة بذكاء خصوصا في الربع الأخير حيث اعتمد على العمق الهجومي للفريق. أما مدرب فيرتوس دوسكو فحصل على مباراة هجومية جيدة من لاعبه إدوارد يسجل 32 نقطة، لكن ضعف الدفاع في الربع الأخير كلف الفريق المباراة. من هم أفضل اللاعبين بهذه المباراة؟ ماريو هيزونيا من ريال مدريد الBIR عنده 22، كارسن إدوارد من فيرتوس الBIR عنده 27 درجة. نذهب لأكثر اللاعبين تسجيلا في هذه المباراة، عندنا كارسن إدوارد من فيرتوس عنده 32 نقطة، ماريو هيزونيا عنده 19 نقطة وهو من ريال مدريد، فيلدوزا من فيرتوس عنده 15 نقطة. منهم أكثر اللاعبين ريباوند في هذه المباراة، سماي لاجيتش من فيرتوس عنده 11 ريباوند، سي أوكيكي من ريال مدريد عنده 6 ريباوند، وهيزونيا من ريال مدريد عنده 6 ريباوند. من هو أكثر اللاعبين أسيست بهذه المباراة؟ إدوارد من فيرتوس عنده 5، وفيلدوزا من فيرتوس عنده 5، وكامبازو من ريال مدريد عنده 4. من هو اللاعب الMVP بهذه المباراة؟ والتر تفاريز عنده 14 نقطة وعنده 22 BIR. ريال مدريد يواصل نتائجه القوية في الجولة 30 ويثبت مرة أخرى أن أحد أبرز المرشحين للمنافسة على اللقب في هذا الموسم. أما فيرتوس بولونيا فقدم مباراة قوية لكن لم يتمكن من مجاراة إيقاع الريال في اللحظات الحاسمة. نذهب إلى المباراة الخامسة، وكانت هذه المباراة بين فريق زفيزدا وفريق بايرن ميونخ في مباراة اتسمت بالقوة البدنية والتقارب حتى الدقائق الأخيرة. المباراة كانت متوازنة في معظم فتراتها، لكن في النهاية نجح بايرن ميونخ في فرض سيطرته في اللحظات الحاسمة ليخرج بفوز مهم خارج أرضه. انتهت المباراة ب5 نقاط، بايرن ميونخ 85 وزفيزدا 80. فوز يعكس قدرة الفريق الألماني على إدارة المباريات الصعبة. نذهب الآن إلى الأشواط. بايرن ميونخ الربع الأول بدأ المباراة بشكل أفضل 23-17، سيطرة واضحة في بداية اللقاء. الربع الثاني المباراة أصبحت متقاربة جدا 27 مقابل 26 لبايرن، والفارق بقى محدودا مع نهاية الشوط الأول. الربع الثالث زفيزدا عاد بقوة 27 مقابل 22 ليدخل الفريقان الربع الأخير في مباراة مفتوحة. الربع الرابع بايرن حسم اللقاء دفاعيا 13-10، ربع قليل التسجيل لكن كان كافيا لتأمين الفوز. خلينا نشوف الفوارق الإحصائية بهذه المباراة. في التصويب الثنائي زفيزدا نسبته كانت 58.3، بايرن ميونخ كان 65.6، تفوق واضح لبايرن في الكفاءة الهجومية. بالثلاثيات زفيزدا نسبته كانت 20%، بايرن ميونخ كانت نسبته 35.7، فارق 4 ثلاثيات لصالح بايرن. في متابعات الريباوند زفيزدا 38 بايرن 36، تفوق بسيط لزفيزدا. التمريرات الحاسمة زفيزدا كان 19 بايرن كان 17، تقارب في اللعب الجماعي. التقييم العام اللي هو الBIR اللي هو درجة الكفاءة زفيزدا 94 بايرن 86. رقم تفوق زفيزدا هنا بايرن كان أكثر كفاءة
في اللحظات الحاسمة. أسباب فوز بايرن: تفوق في الثلاثيات، سجل 10 ثلاثيات مقابل 6 فقط لزيفيستا. بكفاءة التصويب، بايرن نسبته كانت 65 في التصويب الثنائي مقابل 58.3 لزيفيستا. الدفاع: في الربع الأخير بايرن سمح لزيفيستا بتسجيل 10 نقاط فقط في الربع الرابع. إدارة اللحظات الحاسمة: بايرن نجح في إغلاق المباراة دفاعيا في آخر دقائق المباراة. زاوية المدربين: مدرب بايرن بيسك نجح في إدارة المباريات دفاعيا خصوصا في الربع الأخير، حيث فرض إيقاعا بطيئا حد من هجوم زيفيستا. أما مدرب زيفيستا ساسا فحصل على أداء فردي قوي من مونيكي وإدوارد، لكن ضعف التصويب من خارج القوس كلف الفريق المباراة. نجم المباراة من زيفيستا كارسن إدوارد قدم مباراة هجومية كبيرة، رقم الخسارة سجل 22 نقطة، عنده في التصويب الثنائي 87.5 والبي اي ار كان 28 درجة، وكان اللاعب الأكثر تأثيرا في المباراة. خلينا نذهب نشاهد منهم أكثر اللاعبين تسجيلا بهذه المباراة. عندنا شيما مونيكي من زيفيستا عنده 22 نقطة، اي اوبس من بايرن ميونخ وعنده 16 نقطة، وراثان ماينز من بايرن ميونخ عنده 13 نقطة. نذهب منهم أكثر اللاعبين ريباوند بهذه المباراة. عندنا اي مايك من بايرن ميونخ عنده 6 ريباوند، شيما مونيكي من زيفيستا عنده 6 ريباوند، وجي هولاتس من بايرن ميونخ عنده 5 ريباوند. منهم اللاعبين الأكثر أسيست بهذه المباراة. عندنا ميلر ماكنتاير من زيفيستا عنده 8 أسيست، جي بوتلر من زيفيستا عنده 6 أسيست، وديمتري ييفيتش من بايرن ميونخ عنده 4 أسيست. من هو اللاعب الام في بي بهذه المباراة؟ عندنا اللاعب نينو ديمتري ييفيتش من بايرن ميونخ عنده 11 نقطة وعنده 4 أسيست وعنده 11 بي اي ار. بايرن ميونخ يحقق فوزا مهما خارج أرضه أيضا في الجولة 30، بينما زيفيستا يخرج بخسارة بعد مباراة تنافسية حتى اللحظات الأخيرة. نذهب إلى المباراة الأخرى، وكانت من أكثر مباريات الجولة إثارة. اشتعل ديربي اليونان بين أولمبياكوس وبناثينايكوس من أثينا. طبعا مباراة حملت طابعا تكتيكيا وبدنيا عاليا، وتبادل فيها الفريقان السيطرة، لكن الكلمة الأخيرة كانت لأصحاب الأرض. النتيجة أولمبياكوس 86، بناثينايكوس 80. فوز مهم يعزز موقع أولمبياكوس في سباق الصدارة. خلينا نشاهد الأشواط. الربع الأول أولمبياكوس بدأ المباراة بقوة دفاعية واضحة 20-13، بداية أعطت أصحاب الأرض أفضلية مبكرة. في الربع الثاني استمر التفوق الأحمر 20-16 ليدخل أولمبياكوس الاستراحة متقدمة بفارق 11 نقطة. الربع الثالث عاد بناثينايكوس عاد بقوة 27-18 ليقلص الفارق ويعيد المباراة إلى نقطة الصفر تقريبا. الربع الرابع أولمبياكوس حسم المواجهة 28-24 بفضل خبرة الفريق في اللحظات الحاسمة. خلينا نشاهد الفوارق والإحصائيات بهذه المباراة. تصويب الثنائيات نسبة أولمبياكوس 63، بناثينايكوس 59.4، تفوق واضح لأصحاب الأرض داخل القوس. بالثلاثيات أولمبياكوس عنده 33.3، بناثينايكوس عنده 36%. تقارب في الكفاءة. بالمتابعات أولمبياكوس عنده 33 ريباوند، بناثينايكوس عنده 29 ريباوند، تفوق مهم لأصحاب الأرض. التمريرات الحاسمة أولمبياكوس عنده 22، بناثينايكوس عنده 17. اللعب الجماعي كان سلاح الفريق الأحمر. التقييم العام البي اي ار أولمبياكوس كان عنده 102، بناثينايكوس كان عنده 79، فارق 23 نقطة، تقييم لصالح أولمبياكوس.
أسباب فوز أولمبياكوس: اللعب جماعي، أولمبياكوس صنع 22 تمريرة حاسمة مقابل 17 لفريق بناثينايكوس. السيطرة على المتابعة: أولمبياكوس كان عنده 33 ريباوند مقابل 29 لبناثينايكوس. بالكفاءة داخل القوس: أولمبياكوس سجل نسبة 63% في التصويب الثنائي من العمق. عدة لاعبين سجلوا أرقاما مزدوجة، وكانت لصالح دورسي سجل 13 نقطة، وميلوتينوف سجل 12 نقطة، ووارد سجل 10 نقاط. في زاوية المدربين: مدرب أولمبياكوس جورجيوس نجح في إدارة المباراة تكتيكيا، خصوصا في توزيع الأدوار الهجومية والحفاظ على النسق الجماعي. أما مدرب بناثينايكوس إرغن فقد عاد بالمباراة في الربع الثالث، لكن الأخطاء في الربع الأخير منعت الفريق من قلب النتيجة. نجم المباراة نيكولا من أولمبياكوس قدم مباراة متكاملة تحت السلة، 12 نقطة و80% في نسبة التصويب و4 متابعات، والبي اي ار عنده 18، وسيطر بشكل واضح على اللعب داخل المنطقة. ومن فريق بناثينايكوس عندنا خوانشو هرنان غوميز عنده البي اي ار 17 درجة. من هم اللاعبين أكثر تسجيلا في هذه المباراة من بناثينايكوس؟ عندنا كي نون عنده 20 نقطة، وأيضا من نفس الفريق خوانشو هرنان غوميز عنده 14 نقطة، وأيضا سي عثمان سجل 14 نقطة. يذهب إلى من هم اللاعبين أكثر ريباوند بهذا الفريق. عندنا من بناثينايكوس خوانشو هرنان عنده 7 ريباوند، تي جونز من أولمبياكوس عنده 6، وتي دورسي من أولمبياكوس عنده 4. من هم أكثر اللاعبين أسيست في هذه المباراة؟ عندنا وتي دورسي من أولمبياكوس عنده 4، وجي جرانت من بناثينايكوس عنده 4. من هو اللاعب الام في بي بهذه المباراة؟ نيكولا ميلوتينوف من أولمبياكوس عنده 12 نقطة، عنده 1 أسيست، والبي اي ار عنده 18. ديربي يوناني جديد يذهب لصالح أولمبياكوس الذي يثبت مرة أخرى قوته في المباريات الكبيرة. أما بناثينايكوس فقدم مباراة تنافسية، لكن لم يتمكن من إيقاف اللعب الجماعي لفريق أولمبياكوس. يذهب إلى المباراة الأخرى. وأيضا في واحدة من أكبر مفاجآت الجولة، في الجولة 30 نجح فريق باريس باسكتبول في تحقيق فوز كبير خارج أرضه على باسكونيا. المباراة شهدت تفوقا هجوميا واضحا للفريق الفرنسي اللي فرض إيقاعه منذ البداية، وخصوصا في الربع الثاني. النتيجة: باريس باسكتبول 97، باسكونيا 81. فوز بفارق 16 نقطة يعكس الأداء الهجومي الكبير للفريق الباريسي. القراءة الفنية للأشواط: باريس بدأ الربع الأول بقوة هجومية 24-20، أفضلية مبكرة للفريق الفرنسي. الربع الثاني هنا جاءت نقطة التحول في المباراة، 34 مقابل 17، انفجار هجومي من باريس منحهم فارقا كبيرا قبل الاستراحة. الربع الثالث باسكونيا حاول العودة بنتيجة 26-23، لكن الفارق بقى مريحا لفريق باريس. الربع الرابع إدارة ذكية للمباراة من باريس، رغم خسارة الربع 21-13 لباسكونيا، لكن المباراة كانت قد حسمت عمليا. الفوارق والإحصائيات: ثلاثيات كانت العامل الحاسم، باريس نسبته كانت 43.6، باسكونيا كانت نسبته 32.4، فارق 6 ثلاثيات لصالح باريس. التصويب الثنائي: باريس كانت نسبته 57.7، باسكونيا كانت نسبته 46.7، تفوق واضح للفريق الفرنسي. بالريباوند: باريس 41، باسكونيا 42، فرق 9 متابعات. التقييم العام: باريس 95، باسكونيا 88. رغم تقارب التقييم، الكفاءة الهجومية لباريس صنعت الفارق. أسباب فوز باريس: الانفجار الهجومي في الربع الثاني،
باريس سجل 34 نقطة مقابل 17 نقطة فقط لباسكونيا. التفوق الكبير في الثلاثيات، باريس سجل 17 ثلاثية مقابل 11 لباسكونيا. السيطرة على المتابعات، باريس سجل 41 متابعة مقابل 32 متابعة. وفي الكفاءة الهجومية، باريس سجل 97 نقطة بكفاءة تصويب مرتفعة جدا. نذهب إلى زاوية المدربين. مدرب باريس فرانسيسكو نجح في فرض إيقاع هجومي سريع مع اعتماد واضح على التصويب الخارجي والانتقال السريع. أما مدرب باسكونيا باولو فلم يتمكن من إيقاف الهجوم الباريسي، خصوصا في الربع الثاني الذي كان نقطة التحول. نجم المباراة ندير هيفي من باريس، قدم مباراة هجومية قوية، سجل 21 نقطة، نسبة تصويبه في الثنائيات كانت 71%، سدد 8 جاب 8 من رميات الحرة 100%، 4 تمريرات حاسمة، وكان المحرك الرئيسي للهجوم للفريق الباريسي. أيضا عندنا مامادي دياكيتي من باسكونيا وعنده 15 BIR. خلينا نشوف من هم أكثر اللاعبين تسجيلا بهذه المباراة. عندنا ندير هيفي من باريس عنده 21 نقطة، روبنسون من باريس عنده 19 نقطة، وأموري من باسكونيا عنده 17 نقطة. أيضا خلينا نشاهد منهم أكثر اللاعبين ريباوند. دوكوسي من باريس عنده 11 ريباوند، فريش من باسكونيا عنده 6 ريباوند، دي ويلس من باريس عنده 6 ريباوند. منهم أكثر اللاعبين اسيست، عندنا دوكوسي من باريس عنده 6، ندير هيفي عنده 4، وأم هوارد من باسكونيا عنده 3 اسيست. من هو اللاعب MVP بهذه المباراة؟ ندير هيفي من باريس عنده 21 نقطة، عنده 4 اسيست، والBIR عنده 18. باريس يحقق فوزا كبيرا خارج أرضه، ويؤكد أن أحد الفرق الصاعدة بقوة هذا الموسم في اليورو ليج. أما باسكونيا فتعرض لخسارة قاسية رغم محاولته العودة في النصف الثاني من المباراة. أيضا نذهب إلى مواجهة أخرى حيث نجح أولمبيا ميلانو في تحقيق فوز مهم على برشلونة في مباراة شهدت تقلبات كبيرة بين الأرباع. المباراة كادت أن تنقلب في اللحظات الأخيرة بعد عودة قوية لبرشلونة في الربع الرابع، لكن ميلانو حافظ على تقدمه وخرج بالانتصار. النتيجة النهائية ميلانو 87 برشلونة 84، فوز مهم للفريق الإيطالي في صراع المراكز. خلينا نشوف الأرباع. الربع الأول ميلانو بدأ المباراة بشكل قوي 24 مقابل 17، أفضلية واضحة للفريق الإيطالي. الربع الثاني استمر التفوق 22-17 لينهي ميلانو الشوط الأول متقدما بفارق 12 نقطة. الربع الثالث نقطة التحول، هجوم ميلانو انفجر بنتيجة 32 مقابل 17، أكبر فارق في المباراة. الربع الرابع عودة قوية لبرشلونة 33 مقابل 9، لكن الوقت لم يكن كافيا لقلب النتيجة. نذهب نشاهد الفوارق الإحصائية. التصويب الثلاثي، ميلانو نسبته 50%، برشلونة نسبته 30.8، فارق الكفاءة كان جدا واضح. التصويب الثنائي، ميلانو كان 58.7، برشلونة كان 57.4، تقارب داخل القوس. المتابعات الريباوند، ميلانو 33 برشلونة 27، تفوق مهم لفريق ميلانو. التمريرات الحاسمة، ميلانو 19 اسيست، برشلونة 21 اسيست، تفوق طفيف لبرشلونة في اللعب الجماعي. التقييم العام الBIR ميلانو 104 برشلونة 86، وكان الفرق 18 نقطة من تقييم الكفاءة. أسباب فوز ميلانو، الانفجار الهجومي في الربع الثالث، سجل ميلانو 32 نقطة مقابل 17 نقطة فقط لبرشلونة. الكفاءة في الثلاثيات، ميلانو نسبته كانت 50% مقابل 30.4% لبرشلونة. بالريباوند، ميلانو 33 مقابل 27،
لبرشلونة. العمق الهجومي عدة لاعبين سجلوا بأرقام مزدوجة، ليداي 16 نقطة، بولمارو 13 نقطة، شيلز عنده 13 نقطة، ونيبو عنده 12 نقطة. نذهب إلى زاوية المدربين. مدرب ميلانو جوزيبي نجح في استغلال الربع الثالث لبناء فارق كبير مع اعتماد واضح على التصويب الخارجي. أما مدرب برشلونة تشافي فقد عاد بالمباراة بقوة في الربع الرابع، لكن الفارق الكبير الذي صنعه ميلانو سابقا كان حاسم. وأيضا عندنا أفضل لاعبين من ميلان ليناردو عنده 22 بي اي ار، وتوماس من برشلونة عنده 22 بي اي ار. نذهب نشاهد من هم أكثر اللاعبين تسجيلا في هذه المباراة. عندنا ليداي من ميلان عنده 16 نقطة، شنقيليا من برشلونة عنده 15 نقطة، وفي سيلي من برشلونة عنده 15 نقطة. أيضا منهم أكثر لاعبين ريباوند، ليداي من ميلان عنده 7، وجي نيبو من ميلان عنده 7، وشنقيليا من برشلونة عنده 7. من هو أكثر لاعبين أسيست؟ بولمارو من ميلان عنده 6، وكيو أليس من ميلان عنده 5، وساتورانسكي من برشلونة عنده 5. من هو اللاعب الام في بي بهذه المباراة؟ زاك ليداي عنده 16 نقطة، عنده 1 أسيست، وعنده 22 بي اي ار، وهو من فريق نادي ميلان. ميلانو يحقق فوزا مهما على برشلونة في الجولة 30 بعد مباراة شهدت تقلبات كبيرة بين الأرباع. برشلونة كاد أن يعود في الربع الأخير، لكن الفارق اللي صنعه ميلانو في الربع الثالث كان كافيا لحسم المباراة. عندنا أفضل لاعب اللي هو الام في بي في الجولة رقم 30، وهو اللاعب برايان أنغولا من أسفل. عنده 26 نقطة، وعنده في الريباوند 4، والبي اي ار كان عنده 28. وعندنا أيضا خبر جدا مهم عن اللاعب أندي أوبس من فريق بايرن ميونخ، وهذا اللاعب الألماني سيبقى في ميونخ بعد ما أعلن نادي بايرن ميونخ أن نجمه أندي أوبس وقع عقدا جديدا مع النادي حتى نهاية الموسم 2028-2029. يقدم أوبس أفضل مواسمه مع بايرن، حيث يسجل معدل 15.5 نقطة في المباراة الواحدة خلال 27 مباراة خاضها في الدوري الأوروبي هذا الموسم، وقد أمضى جميع مواسمه الخمسة في الدوري الأوروبي بدءا من موسم 2021-2022 مع بايرن، وكانت صفقة جدا ناجحة. عندنا الآن ما هو أفضل رقم في الجولة رقم 30. إذا كان علينا اختيار رقم يلخص ما حدث في الجولة 30 في الرقم 17. نعم، 17 ثلاثية سجلها باريس باسكتبول في سلة باسكونيا. الفريق الفرنسي أنهى المباراة بنتيجة 39-17 من خارج القوس بنسبة 43.6، وهو الرقم الأعلى في هذه الجولة. هذه الثلاثيات لم تكن مجرد نقاط إضافية، بل كانت العامل التكتيكي اللي حسم المباراة مبكرا، خصوصا في الربع الثاني عندما سجل باريس 34 نقطة مقابل 17 نقطة فقط لباسكونيا، والنتيجة النهائية كانت واضحة: باريس 97 باسكونيا 81. 17 ثلاثية، ورقم يختصر مباراة كاملة، لأن في كرة السلة الحديثة التصويب الخارجي قد يغير شكل المباراة بالكامل. نذهب الآن من هو نجم الجولة رقم 30. هو اللاعب قدم أداء هجوميا استثنائيا، اللي هو لاعب فيرتس بولونيا كارسون إدواردز. رغم خسارة فريقه أمام ريال مدريد، إلا أن إدوارد قدم واحدة من أقوى المباريات الفردية في هذه الجولة. أرقامه كانت لافتة: سجل 22 نقطة مع 70% في التصويب الثنائي، سدد 10 جاب 7، 6 ثلاثيات من أصل 14، و5 تمريرات حاسمة، والبي اي ار عنده 27. وكان اللاعب الأكثر خطورة في المباراة، حيث حمل الهجوم الإيطالي طوال الوقت، لكن
في كرة السلة الأداء الفردي الكبير لا يكفي دائما للفوز، ومع ذلك تبقى هذه المباراة واحدة من أفضل العروض الفردية في الجولة 30. هكذا أسدل الستار على الجولة 30 من الدوري الأوروبي لكرة السلة، جولة أعادت رسم ملامح جدول الترتيب وأكدت أن المنافسة تشتعل كلما اقتربنا من نهاية الموسم المنتظم. طبعا احنا راح نوصل لغاية 38 جولة ونحن في 30. شهدنا خلالها انتصارات كبيرة، مباراة حسمت في اللحظات الأخيرة، وعروض هجومية قوية من عدة فرق، من قوة ريال مدريد إلى صلابة أولمبياكوس في الديربي اليوناني، وحتى العرض الهجومي اللافت لباريس باسكتبول. كل ذلك يجعل الجولات القادمة أكثر إثارة، لأن الصراع على المراكز المؤهلة للبلاي أوف أصبح أكثر تعقيداً. وفي عالم كرة السلة قد تختلف الآراء وقد تتغير النتائج، لكن الحقيقة تبقى دائما واحدة: الأرقام هي الحكم، ولغة الأرقام لا تكذب. كان معكم وليد محارب القحطاني.